يا الله، السلام عليكم شباب. نثية وفحل كناري سوبر شيرازي، حجم ضخم مثل ما تشوفون. الفحل هذا المشجر والطيرة البيضة، شوفوا الطيرة كلش حلوة، هاي بيها رابطة. وهذا الفحل طيور كبار نظيفات، نثية وفحل، بيعهن هيج، يعني ما ابيع لك الفحل على التغريد، فحل كبير ونثية، ما معزول الفحل امانة الله. هذا تشوفون ذني سعرهن اثنينهن 35,000، الزوج مالتهن ب35,000. هاي الطيرة هذا الفحل. مكان بغداد الحسينية مرة جديدة، والرقم مالتي راح اخلي لكم اياه بالوصف مال هذا الفيديو وبال page مال اسعار الطيور والحيوانات، وان شاء الله يعجبنكم. وهنا طيور كلش حلوة ونظيفة وبالعافية على اخرها. يريدهن يتصل عليه. عني فيه.